الو، مين؟ ايوه يا باشا. تمام. مارشميلو. اه. طب وليه حطهم كل واحد لوحده؟ حطهم مع بعض. اه. في عالم روش قوي جاب شويه عيال في حدود ال10 سنين وحط كل واحد في اوضه وادى كل واحد فيهم مارشميلو وقال لكل واحد لو استنيت وما اكلتهاش لمده 15 دقيقه هديك مارشميلو كمان. الكلام ده حصل في 1972 والعالم ده كان طبيب نفسي واسمه والتر ميشيل. في اطفال استنت وفي اطفال ما استنتش. اللي خلى العالم ده روش بقى انه فضل يراقب الاطفال دي لحد ما بقوا في سن ما بعد الثلاثينات. اكتشف ان العيال اللي استنت المارشميلو التاني كانوا الاقليه، والاقليه دول في المستقبل اللي هو بعد الحاجه و30 سنه ما تموهم بقوا بيقبضوا فلوس اكتر وعايشين حياه مستقره اكتر وحياتهم اسعد. الاستثمار عقليه ممكن تكون مش مولود بيها، وفي الواقع العوامل المؤثره حوالينا بتضغطنا اننا نفكر تحت رجلينا من كتر المنتجات اللي واكله دماغنا، زي مكنسه بتنظف لوحدها وانت باشا، اوكي جوجل، هاي سيري، او اي حاجه فيها ار جي بي. كريبتو او مش كريبتو، لازم تفكيرك يبقى تفكير مستثمر. بنفكر في كل الحاجات دي وبننسى أقيم حاجة وهي الوقت. لو انت بتشتغل 8 ساعات في 5 أيام في الأسبوع فانت بتتكلم في تقريبا خمس من سنتك شغل زائد التلت نوم، يعني نص حياتك بتشتغل وبتنام والنص التاني بتريح. يمكن يكون جزء بسيط جدا هو اللي بتتبسط فيه لو ما كنتش بتقضي الويك اند نوم زي حالاتي. وعشان كده التنمية البشرية دايما بتقولك حب ما تعمل عشان تاكل عيش. بس أنا جاي أقولك إيه رأيك تبقى بتعمل فلوس وانت نايم؟ في حاجة اسمها الباسيف انكم، يعني من الآخر الدخل اللي بيحصل لوحده كده. زي ما مثلا لما بتأجر شقة الإيجار ده بيحصل لوحده، بس مشكلة الباسيف انكم إنه مش بيجي غير باستثمار فلوس. ما أنت ما ينفعش تأجر الشقة غير لما تشتريها الأول، فالمجهود اللي أنت مش هتعمله فلوسك قاعدة بتعمله لك، لأن مفيش حاجة بتحصل من عدم ولا في حاجة ببلاش. فطريقة تفكيرك النهاردة المفروض تبقى متجهة في اتجاه الباسيف انكم. الفلوس اللي بتحصل وأنت نايم في السرير مش لازم تكون بتشتغل، وده مش معناه إنك تبطل تشتغل، لا ده معناه إنك تبقى بتشتغل وفي نفس الوقت عندك باسيف انكم. لأن لا قدر الله ممكن يحصل لك ظرف يخليك مش عارف تشتغل، او زي المعظم اللي كلنا عايشين فيه، وهو ان الدخل بتاع الشغل لوحده ما يبقاش مكفي اصلا. الكريبتو يمكن يكون وسيله لده، بانك تشتري عملات رقميه او NFTs وتخزنها لفترات، ولكن في بلاد كتير مش بتقنن التداول في العملات الرقميه، او يمكن يكون انت اصلا عايش في بلد التداول فيها مقنن ولكن انت شايف ان الكريبتو فيه خطوره وممكن تخسر كتير. انا جاي اقول لك استثمر في البورصه على الاقل. طب ازاي؟ في برنامج اسمه ثاندر. البرنامج ده بيسمح لك انك تضارب في البورصه من خلال كام دوسه على الموبايل بشكل سهل جدا. كل اللي عليك انك بتعمل اكاونت وهوب بقيت بتشتري في اسهم وبتبيع. هسيب لك لينك البرنامج ثاندر تحت تحمله على الموبايل لو حابب، بالاضافه الى لينك الحلقه عزيز كان عاملها بيشرح فيها البرنامج باستفاضه، وكان فيها استضافه لمستر احمد حموده كوفاوندر ثاندر شخصيا هتفهمك كل حاجه عن البرنامج بما فيهم السكيورتي والامان بتاع البرنامج. لكن في حلقه النهارده في كريبتونايت انا هفهمك فكره الاستثمار في المطلق واهميته. لو شفت الحلقه اللي فاتت كيف بدا المرتب في سلسله كيف بدات العملات الرقميه هتكون فهمت قد ايه الفلوس اختيار سيء جدا ايا كانت العمله من ناحيه الادخار، ولو ما شفتهاش تقدر تشوفها من هنا. طب انت محوش ذهب، فكره جميله بس ده هيخليك محافظ على القيمه الشرائيه للفلوس اللي انت اشتريت بيها الذهب، ما انتاش بتكسب وفلوسك بتزيد بالفعل على المدى البعيد. امال يعني ايه استثمار؟ في المطلق وببساطه شديده الاستثمار شبه الزراعه بالظبط. بتحط شويه بذر، البذر بيطلع فاكهه، وبنفس الطريقه الفلوس بتحطها في الاستثمار والاستثمار بيكسبك فلوس. انت بقى بتحب تبقى تاجر فاكهه ولا تزرع دلوقتي وتحصد بعدين؟ طبعا الدنيا مش وردي وبمبي قوي كده، ممكن تخسر اكيد، بس عشان نبقى واقعيين لو انت حاطط فلوسك في شركات كبيره عليها اقبال وليها اهميه كبيره جدا في مجالات السوق كله متجه اليها، نسبه انك تخسر بتبقى قليله قوي. وبرضه ما تتوقعش يعني انك لما هتكسب كتير من الشركات دي، لان الشركات دي هتكون كبرت خلاص، وده يخلي نسبه ان انت تكسب منها عامه عاليه بس كميه الربح مش عاليه. وده يخلينا نلاحظ ان اهم حاجه في خطوه الاستثمار هي المذاكره والريسيرش بتاعنا، باننا نفهم كل شركه بتقدم ايه بالظبط وحالها في السوق عامل ازاي ومين هم المنافسين بتوعها وايه مدى اهميه المجال بتاعها ده في السوق، لان مفيش حاجه بتيجي من غير مجهود. ولكن المجهود هنا هيبقى مقتصر على المذاكره بتاعت السوق. وخلي بالك ممكن تكون انت في بيئه مجال شغلك بتعرف معلومات مهمه جدا عن المجال نفسه ايا كان منافسينه او اقوى الشركات اللي فيه، وده ممكن يخليك سابق السوق بخطوه في المعلومات طبعا. ومن اساسيات الاستثمار انه يبقى فلوسك
فلوسك وبحساب مش بالحب ومتساب. اوعى تلبس في الفومو، وفومو ده اختصار الى fear of missing out، يعني انك تبقى خايف الحاجه دي تروح منك. لا، حاسب جدا من صفح الفيسبوك او ما شابه اللي اي حد بيطلع يقول وجهه نظره فيها والناس بتمشي وراه عمياني، او حتى المقالات اللي منحازه لاتجاهات معينه. لم معلوماتك بطريقه تفكير حياديه، بص للجانب الشمال بيقول ايه واليمين بيقول ايه. ما تفكرش في الاستثمار بطريقه التفكير بتاعت انا خايف المكسب يفوتني، فكر ازاي ابقى بكسب اكتر ما بخسر عامه، لان لو كسبت دولار او 10 دولار فانت في الحالتين كسبت، وده دايما هيبقى احسن من انك تخسر. لان خلي بالك في حاجه اسمها الكومباوند افكت، وده عباره عن انك لو حطيت 100 دولار وكسبت 10% هيبقوا 110، وبكده مكسبك بقى 10. ولكن لو كسبت 10% كمان مره على 110 هيبقوا 121، ومكسبك بقى 11 كده مش 10. وده معناه انك لو حافظت على مكسب ثابت صغير على فترات طويله هتعمل كتير جدا. معلومه عابره، لو انت عرفت تكسب 10% على ال 100 دولار كل يوم لمده 30 يوم بس هيبقوا تقريبا 1600 دولار، يعني 16 ضعف، يعني 1600%. اكيد ده احسن من انك تبقى بتفكر التفكير بتاع يا لو حطيت ال 100 دولار دول في حاجه تضربهم لي في 2 بس الريسك بتاعها عالي جدا ويمكن تقسمهم لك على 2. طب دي معروفه بس لازم اقولها لك برضو، لا تضع كل البيض في سله واحده. لما تستثمر اعمل بورتفوليو، يعني مجموعه من الاستثمارات مجموعها هو مجموع الفلوس اللي انت هتستثمرها كلها. بعد المذاكره هتلاقي ان عندك كذا شركه شكلها منطقي، قسم فلوسك على حسب مدى الريسك بتاع كل شركه. لو نفسك تخاطر بسبب فكره مشروع ستارت اب وجديد عشان انت فعلا مقتنع انه هينجح على حسب دراستك ليه، استثمر فيه بس بنسبه قليله من البورتفوليو بتاعك، في حين انك ممكن تحط جزء كبير منه في شركه كبيره ومعروفه ومضمونه نسبيا. خلي بالك جدا من الاخبار ولاحظ الحركات السياسيه او حتى الكارثيه، ما هو حاجه زي الكورونا ممكن تخلي معظم الاستثمارات خسرانه، بس في نفس الوقت لو انت كنت شفت الفرصه كان زمانك استثمرت في اي شركه بتعمل كمامات او كحول. وعادي جدا تبقى عندك جزء جايب بيه ذهب عشان يبقى عندك جزء من البورتفوليو بتاعك مش بيخسر نسبة لكل الاستثمارات. كل اللي كلمتك فيه دلوقتي ده موجه للشخص اللي بيستثمر على الفترات الطويلة، يعني اسابيع شهور وساعات سنين. بس عادي جدا تكون بتضارب في الذهب او العملة على فوركس مثلا، او حتى البورصة من خلال ثندر على المدى القصير زي ما قلنا قبل كده، يعني تشتري في النازل وتبيع في العالي، ربع ساعة، ساعة، دقيقة، ساعات. بس كده الموضوع هيقلب معانا بانك مش بتعمل باسيف انكم، يعني فلوس بتيجي لوحدها. دي كده هتبقى وظيفة اسمها فول تايم تريدر، وسعادتك بقى تصحى من النوم على البورصة 8-10 ساعات ويبقى كده يومك خلص. وده طبعا مش عيب، ولو بتعمل كده فانت عارف كل اللي قلته في الحلقة دي وزيادة كمان، صدقني عارف انك جامد. بس في حلقتنا النهاردة احنا بنكلم الناس كلها، بحاول اوصل لهم الرسالة وهي اننا كلنا نقدر نعمل ده النهاردة بتكة زرار من على الموبايل، من غير اي حوار ولا وجع دماغ، وبسرعة شديدة جدا. برنامج ثندر بيقدم لك كمان حاجة اسمها البيئة الافتراضية، وده بيديك كمية فلوس كتير وهمية تجرب تلعب بيهم في البورصة اكنك بتستثمر بجد، وبتكسب وبتخسر من الفلوس الوهمية دي. وطبعا دي ما هي الا لعبة هدفها انك تجرب تطبق مذاكرتك وتشوف اذا كنت جاهز ولا لسه محتاج مذاكرة. وخلي بالك الاستثمار في البورصة جزء من التعمير، لان فلوسك فعليا بتساهم في شركة وبتبقى بتعمل حاجة بالفعل. في حلقة كيف بدأ المرتب في سلسلة كيف بدأت العملات الرقمية شرحت لك يعني ايه بورصة ويعني ايه شركة تكون في البورصة بس بشكل مبسط. ودلوقتي يجي ليفل الشرح اللي بعده اللي هو بيحتاج نسكافيه مش قهوة. يعني ايه بورصة وليه الشركات بتبقى في البورصة من الاول؟ الفكرة كلها انك مثلا صاحب شركة وعندك مساحة انك تكبر شركتك بس معكش الفلوس الكافية انك تعمل ده، فبيبقى في كذا طريقة، زي انك تاخد قرض من البنك او تدخل مستثمر جديد او تحط شركتك في البورصة. يعني ايه تحطها في البورصة؟ يعني بتقلب الشركة دي من حاجة اسمها ليميتد كومباني لبابليك كومباني، والشركة صاحبها بيحدد لها عدد اسهم، ودول بيبقوا عبارة عن اسمه لثمن الشركة ككل. فانت مثلا شركتك تقدر بمليون دولار، فقررت تخليها بمليون سهم، وبكده اقل وحدة وهي السهم بقت قيمتها دولار. وتقوم انت بايع مثلا جزء من الاسهم اللي انت بتمتلكها بما انك صاحب الشركة، فمثلا بتعرض 10% من الاسهم دي، يعني في الحالة دي 100,000 سهم بقيمة 100,000 دولار. تقوم الناس داخله شاريه الاسهم دي، وكل ما يبقى عليها اقبال كل ما سعرها بيغلى في السوق، والعكس صحيح. فسعادتك بقى معاك 100,000 دولار في جيبك وبتوعك، فيبقى عندك مساحه انك تحطهم في شركه تاني وتكبرها، ويمكن لما تكبرها الدخل بتاعها دلوقتي اللي هيبقى بيتقسم 90% ليك و10% للملاك بتوع الاسهم اللي انت بعتها لهم اكبر بكتير من ال 100% اللي كنت بتاخدهم من الاول. ما هو فكر فيها، شركتك بتطلع 10,000 دولار في الشهر النهارده، ولما دخلت شريك معاك بالنص بقت بتطلع 30,000، فانت تمتلك النص يعني 15,000. ما هو ده اكتر من اللي كنت بتعمله في الاول من لما كانت الشركه كلها بتاعتك. وهو ده الهدف الاساسي من ان حد بيدخل مستثمر او مستثمرين في شركته عامه. طيب انا كده خلصت، اتمنى تكون استفدت معايا النهارده. ما تنساش الشير واللايك والسبسكرايب. كان معكم محمد اسماعيل من عرب هاردوير في برنامج كريبتونايت. اشوفكم الحلقه الجايه. الو مين؟ اياد، جاي لك بكره طبعا.
ايه اللي مش هاجي يا عم؟ عندي شغل وهجيلك برضه. يا عم ما كانتش نص ساعه اتاخر على الشغل عادي. الله، يخصموا لي ايه يا ابني؟ يا ابني انا ابن الشركه يا ابني، يخصموا لي ايه؟ يخصموا لك ايه؟ ده انت مش ابن الشركه بقى. لا لا مفيش الكلام ده يا ابني. اسمع مني، ما انا كنت لسه قايل لهم لا تضع البيض كله في سله واحده. يعني ما تركبش ميكروباص، اركب تاكسي. طيب اشوفك بكره.